بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. موضوعنا منقول عن صحيفة أنحاء الإلكترونية بعنوان دراسة: الشوكولاتة أكثر فعالية في محاربة السعال من الأدوية التقليدية. تقول الدكتورة ألين موريس، رئيسة قسم القلب والأوعية الدموية والجهاز التنفسي في جامعة هال، إن تناول الشوكولاتة يساعد على التخلص من السعال، وأنه أكثر فاعلية من الأدوية التقليدية للتخلص من مشاكل الجهاز التنفسي. وبحسب الدكتورة موريس، إن الأبحاث وجدت بأن مادة الكاكاو يمكن أن تكون مادة أولية لإنتاج عقار شديد الفاعلية يحارب السعال والعديد من مشاكل الجهاز التنفسي. وقد كشفت دراسة أجرتها الدكتورة ألين موريس على 163 شخصا بأن المرضى الذين تناولوا الشوكولاتة شهدوا تحسنا كبيرا خلال يومين من إصابتهم بالسعال. وليست هذه هي الدراسة الأولى التي من نوعها التي تؤكد على أن الشوكولاتة يمكن أن تهدئ السعال، إذ وجدت دراسة أجريت في كلية إمبريال كوليج في لندن بأن عنصر الثيوبرومين الموجود في مادة الكاكاو ذو فعالية كبيرة للتخلص من السعال مقارنة بعنصر الكوديين الذي يدخل في تركيب أدوية السعال التقليدية. وبحسب الدكتورة ألين موريس، فإن الشوكولاتة تحتوي على خصائص مرطبة تعمل على طبقة لزجة من النهايات العصبية للحلق، الأمر الذي يثبت الرغبة في السعال وفق ما ورد في صحيفة ميرور البريطانية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.